إنك أنت العليم الحكيم. وبعد أيها الإخوة، اليوم نعيش مع آية من آيات القرآن الكريم تخبرنا عن هدف أساس ورئيس من أهداف هذه الشريعة العظيمة التي جاء بها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الآية لو طبقها المسلمون في حياتهم لما وجدنا مشكلة بين الزوج وزوجه، ولما وجدنا مشكلة بين الرجل وشريكه، ولما وجدنا مشكلة بين الرجل وجاره. إذن هذه الآية هي التي توضح وتبين هدف الإسلام الأساس والرئيس. ما هي هذه الآية؟ الآية هي قول الله عز وجل: فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعيد نص الآية من سورة الأنعام: فمن آمن وأصلح. إيمان وإصلاح. حديثنا اليوم عن الإصلاح، أن الإصلاح هو هدف أساس ورئيس من أهداف الشريعة الإسلامية. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذه الآية نحن درست معكم وقرأت معكم في درس علوم القرآن الكريم أو في دروس علوم القرآن الكريم في سنوات خلت ومضت، وأنت تعرف هذا يا طارق لأنك سجلت هذا، أن المفسرين يقولون إن الآيات القرآنية لها صلة ببعضها، إذ أن الآية إذا أردت أن تفهمها لابد أن تنظر إلى الآية التي قبلها وإلى الآية التي بعدها حتى تعرف موضوع وبيت القصيد في الآية. ضربت على هذا أمثلة كثيرة في القرآن الكريم لا داعي أن أعيدها، أن هناك صلة بين الآية والتي قبلها، بين السورة والتي قبلها إلى آخره. لكن هذه الآية: فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ما هي الآية التي قبلها؟ وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، أي ما نرسلهم إلا لتبشير المؤمنين بالثواب وإنذار الكافرين بالعقاب، وليس إرسالهم ليأتوا بما يقترحه الكافرون من الآيات، إنما أرسلوا بالبشارة والنذارة. فمن آمن منهم واعتقد برسالتهم أي الأنبياء وأصلح عمله باتباعهم فلا خوف عليهم إذن في الآخرة ولا هم يحزنون، أي فلا يخافون حين يخاف أهل النار ولا يطرأ عليهم حزن حين يحزن أهل النار، لأن دار الآخرة هي دار الجزاء لمن اتقى. الآن هذا كلام مفسرين فيما يتعلق بمنطوق الآية، لكن أنا أريد أن أسقط الآية على واقعنا. إخواني، لا يمكن أن تقوم للمسلمين قائمة إذا انتشرت الخصومة فيما بينهم. وكيف نقضي على الخصومة التي يسعى إليها أعداء، لا أقول فقط المسلمين، يعني أي إنسان حتى لو كان غير مسلم أريد به أن يفرق بينه وبين أهله أو بينه وبين صديقه أو بينه وبين من يحب. الذي يريد أن يفرق هذا ليس من الله في شيء. يعني هذه مسألة أن الله عز وجل فقط ابتلى المسلمين بهذه القضية، لا، قد يكون هناك مفسدون من غير المسلمين وفي المسلمين. فالإسلام دين الإصلاح الكامل الشامل لجميع نواحي الحياة، في الأسرة، في المنزل، في المجتمع، في كل ما هو ضروري إصلاح. لكن هذا الإصلاح مبني على ماذا؟ ليس مبنيا على المصلحة، إصلاح مبني على عقيدة سليمة، إصلاح قائم على حب الله وحب رسوله. وصدق الله إذ يقول: فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فكيف يتحقق الخوف في أمة أصلحها الله على أيدي أنبيائها؟ كيف يمكن أن يكون هناك خوف في أمة اهتدت جوارحها إلى الخير؟ كيف يمكن أن يكون هناك خوف في أمة أدت حق الله عز وجل فصار الخير والإصلاح طبعها، عرفت الحق سلوكا واتباعا، كان النجاح هدفها،
استولى الإيمان على قلوب أتباعها. هذه الأمة إذا كانت كذلك لا خوف عليها ولا يمكن أن تحزن أبدا. لذلك جاء الإسلام فربط الناس كلهم بالتقوى. يعني قال الولد: إياك أن تفسد ما بينك وبين أبيك وأمك من خلال ما بر الوالدين. حتى كلمة أف أف، في أصغر من كلمة أف؟ أف أف اسم فعل مضارع بمعنى أتضجر. لو كانت هناك كلمة أصغر من أف لذكرها القرآن الكريم، صح؟ والآن ماذا نرى من الأولاد؟ صراخ، يقول لأبيه: أنت مجنون، روح من هون أحسن ما أبتلي فيك. يا لطيف، سمعت هذا أحدهم يقول لأبيه هذه الكلمة. واحد يقول لأمه: أنت مجنونة، أنت شو عرفك؟ هذا الله بده يوفقه، هذا في سيرى، هذا الله بده يخوفه، هذا سيرى الخوف في الدنيا والآخرة. الذي يتقي الله ويصلح ويبتعد عن كل أسباب الشقاق والخصومة يكون من أهل الأمن والأمان في الدنيا والآخرة. فدعا الإسلام لأن يتقي المسلم الله عز وجل في كل أحواله، في سفره، في إقامته، في الشارع، في السوق، في كل مكان لا يمكن أن ينفصل فيه عن رب العزة، فكان حقيقا به أن يتقي الله. إن الإسلام يعلم ويربي الوالد على أن يربي ولده على محبة الله، وأن يربي الأستاذ تلميذه على تقوى الله، وكيف يكون الزوج مع زوجته فيما يرضي الله، والجار مع جاره، والصديق هكذا. فالإسلام هدفه الخير لنا جميعا. وكان الرجل، هنا الشاهد، الأول من المسلمين ممن جرى في دمه روح الإسلام يعطي ولده معنى الرفعة ويغرس فيه أساس الفضيلة، حيث يأمره بماذا؟ بالصلاة وبحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن قد تقول لي: يعني الآن إذا الولد صلى وحب النبي صلى الله عليه وسلم ممكن يأخذ البكالوريا؟ ممكن يدخل جامعة متفردة يتخرج فيها، بعد ذلك يحصل راتب في السنة 200-300 ألف دولار؟ هذا اسمه يعني فلاح ونجاح. أما تقول لي قال لولده صلي، شو شفنا من المصلين؟ أنا لا علاقة لي بمن لا يؤمن بالله واليوم الآخر، أنا أتحدث مع الذي يؤمن بالله واليوم الآخر. أنا كمسلم كمؤمن أعتقد ديانة أنه إذا استقام دين ولدك كان بارا بك. أنا أعتقد ديانة إذا استقام دين ولدك كان رحيما بك، إذا استقام دين ولدك كان متفوقا في دراسته، إذا استقام، هكذا أعتقد. فالإسلام هدفه إصلاحه. يعني الإسلام شو فكرة أن يمنع الإنسان عن الكبائر وعن الزنا وعن القتل وشرب الخمر وأكل الربا والظلم والتكبر والاحتقار ورفع الصوت وهذه كل الأخلاق المردودة. ما هو الهدف؟ الهدف أن يكون هناك إصلاح وخير في الأمة. تعالوا بنا نقرأ وصية علقمة التي ظهر فيها معنى الإصلاح، والتي تعد دستورا تربويا وهديا خلقيا لكل علماء الاجتماع وزادا للمصلحين. قال لابنه، ماذا قال لولده؟ يا بني، الله يرضى عنه، قال: يا بني، إذا عرضت لك حاجة إلى صحبة الرجال، يا ابني بدك تصاحب إنسان، مو تروح للساعة 4 الصبح تلعب معه شدة وتترك دراستك وصحتك، لا. قال: يا بني، إذا عرضت لك حاجة إلى صحبة الرجال فاصطحب من إذا خدمته صانك، وإن صحبته زانك، وإن قعدت بك مؤونة، يعني صارت عليك مصيبة، أعانك. اصحب من إذا مددت يدك بخير مدها، وإن رأى منك حسنة عدها، وإن رأى منك سيئة سترها. اصحب من إذا سألته أعطاك، وإن سكت عنه ابتدأك، يعني هو بيسألك شو أخبارك. وإن نزلت بك نازلة واساك، ما بيقولك ما دخلني حق عليك، أنت شو بدك يا شغلة. اصحب من إذا قلت صدق قولك،
وإن تنازعتما آثر قولك. وين هذا الصاحب؟ موجود هذا الذي هدف إلى الإصلاح؟ الآن لا حول ولا قوة إلا بالله. لذلك عرفنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف ينبغي علينا أن ننتقي الأصدقاء والأصحاب حتى يتحقق الإصلاح في الأمة. فقال المصلح الأعظم صلى الله عليه وسلم والمرشد الأكبر الرجل على دين خليله. والحديث يرويه الإمام الترمذي من حديث أبي هريرة قال الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. يعني بيمشي مع رفاق السوء هذا لابد مستحيل وألف ألف مستحيل أن لا يأخذ منه شيئا، مستحيل. فإلف الشيء منجذب إليه. اللي بيمشي مع الحشاشين لابد أن يأتي يوم ويتأثر بهم ويصيبه ما يصيبهم. الذي يمشي مع المتفوقين الأتقياء الأنقياء الصائمين الأولياء لابد أن يتأثر بحالهم التقي النقي. طيب، قال الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. وقال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه الإمام أحمد في مسنده لا تصاحب إلا مؤمنا. خلي عندك واحد يعني عنده مخافة من الله. وليس المقصود من الحديث أن تقطع علاقتك بغير المسلمين، لكن هنا الحديث عن الصاحب القريب. شو بسموه أخي زكريا؟ الأنتيم، هذا القريب. جماعة الخواجات أنتم المقرب مؤمن. أنا لا يمكن أن يكون أقرب الناس إلي واحد ما بيخاف الله، مستحيل. قال لا تصحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. وقال صلى الله عليه وسلم مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل حامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك اللي عم يبيع مسك إما أن تبتاع منه، يعني بتشتري منه، وإن لم تجد، يعني إذا ما اشتريت، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. حتى لو لم تشتري من حامل المسك شو بصير؟ شو ريحة طيبة؟ قال ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. حتى قالت العرب الروح كالريح إن مرت على عطر طابت وتخبث إن مرت على جيف. وكان بشر ابن الحارث رحمه الله يقول صحبة الأشرار، هذا درس مهم جدا لأبنائنا وبناتنا مشان رفاق السوء. قال صحبة الأشرار توجب سوء الظن بالأخيار. واحد ماشي مع الأشرار دائما يسخرون من رواد المساجد ومن المصلين المتقين الذين لا يأكلون الربا لا يفعل، يسخرون منهم. قال فلا بد أن تكون هناك صحبة. فأدب الصحبة مع الله تكون بالموافقة على شرعه، ومع الخلق تكون بمناصحة خلقه، ومع النفس تكون بالمخالفة، ومع الشيطان تكون بالعداوة. خلينا نعيد. يقول أدب الصحبة مع الله تكون بموافقة شرعه. قالوا سمعنا وأطعنا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار من أمرهم، إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. إذن أول شيء أدب الصحبة مع الله تكون بموافقة شرعه، ومع الخلق تكون بالمناصحة. إذا رأيت إنسانا فيه دخن عليه ملاحظة تنصحه بشروط النصيحة وليس الفضيحة، تنصحه بحب برفق بإخلاص، ولا تعتقد أنك أفضل منه حتى لا تكسر بخاطره. وتكون مع النفس الصحبة بمخالفتها، وخالف النفس والشيطان وعصهما وإنهما محضاك النصح فاتهم. وتكون مع الشيطان بالعداوة. قال تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. طيب، اللهم صل على سيدنا محمد. فصحبة الأخيار تكون بصحبة الصديق المخلص، الصديق المصلح الذي يعينك إذا وقعت ويذكرك إذا نسيت. هؤلاء ينبغي علينا أن نتمسك بهم. تمسك إن ظفرت بذيل حر فإن الحر في الدنيا قليل. لماذا؟ لأن هدف الإسلام الأول أن يمنع المهلكات
وأن ينشر الفضائل والطيبات. فواجب على كل منا أن يقدم زادا من الإصلاح تنتفع به الأمة إلى الرقي والإصلاح. الآن طيب يعني كيف؟ يعني أنا بشغلي ممكن يكون عندي إصلاح مع زوجتك، مع بيتك، مع نفسك، في إصلاح، وترى هذا بشكل جلي. وهنا ينبغي علينا أن نعرف من نحب ومن نخاصم، من نوالي من نعادي. يظهر نور النبوة النافع لمن أراد الإصلاح في قوله صلوات الله وسلامه عليه: خياركم من ذكركم بالله رؤيته وزاد في عملكم منطقه ورغبكم في الآخرة عمله. طيب الآن يعني أنا بدي أختم بمسألة تتعلق بالإصلاح. إذا خايف على بيتك وخايف على حياتك وخايف على مستقبلك وخايف أن يصل إليها الفساد، فورد في الأثر كلام جميل بدي إياكم تحفظوه وتكتبوا طارق هذا الكلام. قال: من جلس مع 8 أصناف زاده الله 8 أشياء. هناك 8 أصناف، إذا جالستها زادك الله 8 أشياء. أولا: من جلس مع الأمراء زاده الله الكبر وقساوة القلب. اللي دائما يبحث أنه يكون من أهل السلطة وكذا وكذا، فهذا الله عز وجل يورث في قلبه قساوة القلب والتكبر، أنا بعرف فلان وأنا أعرف فلان. ثانيا: من جلس مع الأغنياء ما بيهتم إلا بالأغنياء، الدراويش ما يقترب منهم، أما هذا الهوامير يحرص على صحبتهم. قال: ومن جلس مع الأغنياء زاده الله الحرص على الدنيا، دائما عينه يعني ليش هذا سيارته هيك، هذا ليش طيارته هيك، هذا ليش بيته هيك، دائما عينه، فدائما زاده الله الحرص على الدنيا. ويموت وعينه لسعة على الدنيا. إذن من جلس مع الأمراء زاده الله، قال: من جلس مع الأمراء زاده الله الكبر وقساوة القلب. هيك أول وحدة. ثاني وحدة: ومن جلس مع الأغنياء زاده الله الحرص على الدنيا. يحرص فقط على، يعني لا أقصد أنه ما نجلس مع الأغنياء، لكن في بعض الناس ما يجلس إلا مع الأغنياء، أما الدرويش ما يهتم فيه. هذا المعنى، ليس منطوق الكلام ألا نجالس الآخر، لا، لكن ما يكون هو هدفي. أعرف رجلا كان يوصي أبنائه في الجامعة، يقول له: بابا لا تبحث إلا عن يعني أولاد المسؤولين والأثرياء والVIP وسياراتهم وكذا، هذول بينفعوك، مع أنه النافع مين؟ الله. قال: من جلس مع الأمراء زاده الله الكبر وقساوة القلب. ومن جلس مع الأغنياء زاده الله الحرص في الدنيا. ومن جلس مع الفقراء زاده الله الرضا بما قسمه له في الدنيا. دائما بيمشي مع الدرويش يقول: إيه الحمد لله، وين نحن بخير وصحة وعافية وعنا بيت وعنا أكل وعنا شرب، الحمد لله، نحن نطعم ولا نطعم. شو هالكلام؟ زاده الله رضا. ومن جلس مع النساء زاده الله الجهل والشهوة. دائما في بعض الرجال يعني أغلب حياته جلوسه مع مين؟ ما في مشكلة إن كلنا نجلس مع النساء، واحد لابد أن أهله أرحامه غرباء كذا، أما بعض الناس يحرص يجلس فقط مع مين؟ مجلسه مع النساء. قال: ومن جلس مع النساء زاده الله الجهل، جاهل ما في علم، والشهوة، دائما حديثه عن هي شو لبست وهي اللوك تبعها وهذه ما أدري مين، كلام فارغ لا يليق بمكارم الأخلاق ولا رفيع الأذواق. ومن جلس مع الصبيان زاده الله اللهو واللعب. ومن جلس مع الصالحين زاده الله الرغبة في الطاعة. دائما يقول: ما شاء الله هذا يصلي الفجر جماعة، ما يترك صلاة الفجر جماعة إلا لسفر، ما شاء الله ما شاء الله، هذا اثنين وخميس دائما بيصوم، هذا يتصدق كل يوم، عنده صدقة سر ما حدا بيعرفها، دائما بيكرم أمه بيكرم أبوه يكرم دراويش، ما شاء الله، لأنه جلس مع مين؟ مع الصالحين.
ومن جلس مع الصالحين زاده الله الرغبة في الطاعة، ومن جلس مع العلماء زاده الله العلم والورع. أخيرا وثامنا، ومن جلس مع الفساق، يا لطيف يا لطيف، في واحد همه يجلس مع رفاق السوء، يعني بيفتخروا عملنا هيك وفعلنا هيك والعياذ بالله، زاده الله الذنب وتسويف التوبة. سوف أتوب، سوف أتوب، أنا بدي توب، يعني أخي صلي، طالع زكاتك، اتقي الله، صالح أخاك، أكرم أمك، أكرم أباك، سوف بكرة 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 بنروح على الحج الله بيغفر لنا، فيأتيه الموت وما فعل شيئا. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، بارك لنا في أعمالنا وأصلح لنا شأننا كله. يا رب أصلح لنا شأننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله واجعلنا من أهل الإصلاح، وأبعد عن أولادنا وبناتنا رفاق ورفيقات السوء، اللهم اجعلهم من السعداء البرراء. يا رب ارض عن أولادنا وبناتنا، يا رب ارض عن أولادنا وبناتنا، يا رب ارض عن أولادنا وبناتنا واجعلهم من السعداء البرراء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وتقبل الله منكم جميعا إن شاء الله.